السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ معانا النهارده بقى كده فيديو جديد. اذكر الله كده وسمي الله واذكر الله وصلي على الرسول. الا بذكر الله تطمئن القلوب. هندخل بقى شويه الدقيق الحلوين ده همت عشان هنعمل النهارده عيش فينو. تعالي بقى كده جربي معايا، ما تجريش الفيديو. شايفاكي اللي بتجري الفيديو قايمه تجري. اقعدي كده عشان نستفاد ونتعلم من بعضنا كده. انا بقى مش عامله بالميزان، انا هعمل كده بالبركه كده. هدخل حبه الدقيق ده همت بس. ويلا تعالي نشوف هنعمل ايه مع بعض وايه المكونات بتاعنا في عمايل العيش الفينو. يلا بقى نكمل مع بعض. بعد ما نخلت الدقيق تعالي بقى اما اقولك على المكونات اللي هنحطها له. تابعي كده وامشي معايا خطوه بخطوه كده علشان تعرفي. ونشوف المكونات اللي هنعمل بها العيش الفينو. بصي ده كان معايا حطيت 3 معالق سكر كبار ثواني. بس بقى كده معايا ادي ال3 معالق من السكر. حطيتهم في كوبايه ميه وسبتهم خدوا غلوه كده على النار. ورحت طافيه عليهم وجايباهم اول حاجه كده حطيتهم جنب. ومعايا طبعا لو عندك خميره فوريه هتحطي معلقتين 2 كبار من الخميره الفوريه. انما لو خميره بيره زي اللي موجوده معايا ديت هتحطي لك بقى كده حته حلوه كده. وتعالي ما اقول لك على المكون اللي فاضل كمان معانا. ننزل برده كده معايا كوبايه من اللبن اهي. لو ما عندكيش لبن ممكن بتستبدليه بلبن بودره عادي، مش مشكله. ومعايا كده دي كوبايه زيت اهي، هحط نصها. مش معايا كوبايه كبيره، خلي بالك علشان الزيت في العيش الفينو ممكن ينشفه منك. ادي كوبايه الزيت اهي اللي معايا، خدت نصها اهي وسبتها اهي. يبقى انا حطيت 3 معالق سكر، حطيتهم في كوبايه ميه وحطيتهم غليهم على النار وحطيتهم جنب كده على ما بردوا شويه. كنت انا دخلت الدقيق ونزلت بعد كده بالخميره وكوبايه لبن وحطيت شويه سكر. بص بقى الخطوه ديت ممكن يا تحطي بيكنج باودر يا تحطي محسن خبز. المحسن الخبز ده بتجيبيه من عند العطار، بتحطي لك كده معلقه منه، معلقه كبيره. ومعايا كمان لبن بودره. اللبن البودره ده بتجيبيه من عند العطار، بتشتريه كده سايب. بتستعمليه ساعات بقى في المعجنات، وممكن بتستعمليه بدل اللبن. يعني لو عايزه تعملي مثلا كيك وما فيش لبن بتجيبي اللبن البودره دوت وتعملي بداله. انا هحط هنا معلقتين 2 من اللبن البودره همت. بس انا طبعا حاطه لبن من التاني، فلو كنت ممكن تستغنى عنه عادي او تعملي باللبن البودره اي حاجه من الاتنين. بس انا حطيت الاتنين على بعض. وهحط طبعا ما تنسيش بقى اهم حاجه برضو نص معلقه من الملح. وادي نص معلقه من الملح. وهبدا بقى اقلب كل المكونات دي ثواني بقى. كمان برضو حاجه كمان كده قبل ما ننسى، هحط بقى معلقتين من الخل. ده 1 يعني وايم الحاجه كده بايدك كده. ابدا بقى كده اقلب كل المكونات بتاعتي دي كده في بعضها واقلبه. واقعد بقى كده اعجن فيه. العيش الفينو من الحاجه اللي بتحب تتخدم شويه كده في العجين. هعجنه بقى واحط الميه طبعا على قد ما ياخد معايا، مش هشرط بحاجه كده معينه. هبدا بقى كده هنزل بقى في عجين ونرجع تاني. كده بقى يا حبايبي بعد ما خلصت عجين اهو. شوفي العجينه بقى تحس ان طريه معاكي اهيت. هغطيها بقى كده واسيبها تخمر ونرجع لكم تاني. كده خلاص اهي، هغطيها بقى. كان معايا بقى كده انا خلاص سبت العجين بتاعي يخمر. ودي معايا كده على قوانص كده. يلا اما نشوف بقى نوضبها ونشوف هنعمل بقى في الوصفه اللي معانا النهارده. هقطع بقى الكبده الاول. والقوانص اللي معايا دي اتحط لها ميه على النار عشان القوانص دي بتاعت بط كده وفراخ ما تبقاش جامده معايا. واحطها تتسلق، تاخد سلقه كده واقطعها برضو زي الكبده كده قطع صغيره.
بصي بقى بعد ما قطعت الكبده وحطيت القوانص على النار، دولت معايا ايه راس توم كده قشرتها، ومعايا معايا قرن فلفل اخضر، ومعلقتين بقى من هريسه الشطه اللي معايا، وهنزل كده بقى ايه ادقهم كده مظبوط. وتعالي بقى شوفي ايه هنعمل بهم ايه برضو. اهم حاجه بقى حبه التوم اللي احنا دقيناهم سوا دولت بالمعلقه الهريسه الشطه بقرن فلفل اخضر، هدقهم بقى. وتعالي ما نشوف هنعمل ايه تاني. دقيت بقى التوم بتاعي، هنزل بقى بمعلقه كده على الكبده واقلبها فيها كده ايه تشرب منها كده مع التتبيله. وهنا بقى حطيت القوانص بتاعي تاخد بس كده ايه تغلي شويه كده تستوي شويه هنا، واشيلها برضو تاني ايه اخرط. بصي شايفه العجين بتاعي ما شاء الله بدا يرفع اهوت معايا ويخمر، بس انا لسه هسيبه برضك مش هستعجل عليه، واسيبه برضك كده ايه كمان شويه، هغطي عليه واسيبه برضك ايه يكمل خمر عشان اما اجي اخبزه يبقى حلو كده وياي. شايفه بقى العجينه بتاعتي ايه خلاص كده خمرت. هبدا بقى كده ايه اقطعها كده اهيت. وجبت بقى صينيه كده اهي حطيتها وحطيت عليها رشه دقيق كده بسيطه. همسكه بقى اقطعه عشان اغطيه واسيبه يرفع تاني. هسيبه بقى كده ايه برضو يرفع تاني. لازم طبعا ايه بعد ما تقطعيه تسيبيه يرفع تاني. يلا خلصوا بقى وارجع لكم تاني. بقى هنا كنت عايزه اقول لك بقى ايه ان انا كده حطيت القوانص بتاعتي الاول، يعني ايه تستوي كده شويه قبل الكبد، عشان عارفين ان القوانص بتغيب شويه. دي كده بعد ما كنت قطعتها. ماشي هقف بقى اخرط البصل والطماطم ديت. هنا بقى اقطع البصله بتاعتي على ما ايه عم القوانص تستوي شويه. اقطع بقى البصل واقطع الطماطم والفلفل، اوضب حاجتي كده على ما هي ايه تخلص. قطعي بقى البصل اللي انت عايزاه، بصلتين بقى 3 زي ما تحبي، مش عايزاها بالبصل ما تكتريش. هنزل بقى بالكبده بتاعتي، مش هاجي جنبتها خالص ولا هقلبها غير اما تاخد كده ايه لون من تحت اهي. هسيبها بس كده عما تاخد لون من تحت وبعدين اقلبها. بس بقى كده الكبده بتاعي خلاص خدت لون اهيت. بداتش اقلبها ولا حاططها خالص، بس لقيت طبعا الصينيه التانيه ضيقه شويه قلت ما اوسعها. هركن بقى كده واخد معلقه الثوم في اهي اللي كنا هرسينها سوا. معلقه الثوم بقى اللي كنا عاملينها سوا اهي، احطها بس هنا كده واخليها تاخد تشويحه بسيطه بس كده لون بسيط. ريحه الثوم بس كده تطلع معايا اهي. وبعدين بقى ايه اقلب كله في بعض. كل ده طبعا واحنا سايبين العيش يرفع معانا براحته خالص، ما تستعجليش عليه. كده بقى العيش بتاعي رفع خالص اهوت. همسكه بقى كده ايه اخبزه ابططه كده، اطول بقى كده ايه اهو. ثواني شايفه اسويها بقى كده كويس واقلبها برضو على الناحيه التانية. بصي بقى بتبداي بقى تعملي فيه ايه تلميه كده اهو. تلميها كده في بعضها وتقفليها كده كويس خالص، وتقفلي الاطراف بتاعتها اهي. بصي وتعملي بقى فيها كده ايه عشان يبقى كلها كده ايه حته واحده. بصي بقى ومعانا الصوص بتاعنا. هدهنها زيت بس كده ايه زيت بسيط كده خالص. لو مش حابه برضو عادي ما تدهنيهاش. دهنتها بس كده ايه بسيط. ونبدا بقى نحطه في الصاج كده ونبعده بعيد عن بعضه ما نلزقوش. الكبده بتاعتي بس كده ايه كانت خدت اللون، فقلت بقى ايه اقوم كده اقلبها كلها في بعضها.
وانزل بقى بالبصل والطماطم، هدوم بقى تقليبه واسيبها بقى تستوي في بعضها. خلاص بقى قربت على السوا، احط لها شويه الفلفل وشويه البهارات بتوعي كنت لسه فرماهم، اديها بقى تقليبتها واخلص بقى ايه كده، واشوف بقى ايه الدايره على العيش بقى وكده. الكبه خلاص خلصت معايا. شوفي قفلي بقى الطرفه بتاعتها كده وظبطيها اهي. بصي بقى هنا كنت عايزه اوريكي شكل العيش وهو في الفرن. شايفه؟ بسم الله ما شاء الله. شفت العيش عمل ازاي؟ هي كبيره فانا مقسمها اتنين. بصي رفعيها كده على قد ما تقدري. بس بصي بقى عليها كده اهي. ثواني كده. عايزاه يطلع معاك خفيف وهش، رفعاه او كده عشان هو ايه طبعا احنا عارفين انه هيخمر. هنا بقى كنت طبعا موضبه شويه لبن وعليهم كده شويه زيت. بدهن بقى ايه الوش بس كده قبل ما ادخله الفرن وخلاص. على ماشي كده. يا رب اللي يكون عجبتكم او استفدت بقى من النهارده بحاجه. جربوها كده وانت قاعده تسلي. كل حاجه سهله، ما تصعبهاش على نفسك خالص. يلا. قفلي بقى كويس كده من الجناب.
شايفه؟ تعملي بقى كده عشان يبقى كله حته واحده، وتقفلي الجناب ده اهي. شايفه؟ اهي قفلي الجناب كويس اهو. حطوش جنب بعض. بعمل كده علشان اللي كانت مفتوحه من هنا تبقى مقفله ويبقى حته واحده. ماشي. واجيب الجناب اهي، قفلي الجناب دهيت اهي. بصي بقى كده بقى شكل العيش معايا اهوت بعد ما خلاص كده خلصته وطلع بقى من الفرن. شايفه العيش بتاعي طار ازاي، وشه مش ناشف خالص اهو. انت بقى ايه ساعه ما بتطلعيه على طول بتغطيه علشان وشه ما ينشفش وياك. يلا بقى كده ايه نفتح بقى رغيف ونمسكهم بقى كده ايه نحشيهم بقى سندوتشات بقى نعبيهم كده. ومعاكي بقى طبعا ايه حته مخلله كده من اللي انت عاملاها عندك في البيت، وحبه بقى فلفل جنبهم بقى واي حاجه بقى وبطاطس بقى، وتعملهم كده سندوتشات تبقى عشوه خفيفه كده وبسيطه. شايفه بقى كده ايه عملت فتحت العيش اهوت وحطيت بقى فيه ايه اللي عملت بقى السندوتشات، وادي المخلل الموجود عندنا والفلفل. عايزه بقى تحمري بطاطس جنبها بقى اعملي واللي انت عايزاه، وحاجه سهله وبسيطه هي. تقومي بقى كده تشجعي وجربيها إيه لعل وعسى كده واحنا نكون بتشوفنا وتستفاد مننا يا رب، ونكون بنفيد الناس. اتعلمي كده، انا اول مره اعمله وطلع معايا كده بالطريقه دي. وبتتعلمي برضو كل ما بتعملي حاجه كده ايه بتتعلمي منها الصح والغلط. يعني انا ممكن اكون المره دي غلطت في حاجات ارجع اصححها لنفسي بعد كده. التقريصه الكبيره اهيت العيش بتاعها طالع حلو كده ومليانه كده. شوفي بقى اللي انا قعدت ارفع فيها طلع عيشها كده ايه صغير. فالتقريصه اللي تبقى وسط دي بتبقى حلو، ما تصغريش قوي التقريصه معاكم وما ترفعوهاش قوي. شوفي انا قلتلك على العيوب وعلى اللي طلع صح معايا وعلى اللي طلع غلط معايا. اللي طلعت كبيره حلوه ازاي وجميله وحلوه كده ديت برضو حلوه هتتاكل برضو وكل حاجه، بس انا حبيت اعرفك عشان تبقى كل حاجه ايه قدامك كده. شايفه؟ بسم الله ما شاء الله. وتطلعيه كده من الفرن بتغطيه على طول. يا رب تكوني استفدتي، ولو استفدتي بقى يا ريت بقى ايه ما تنسوناش كده باللايك والشير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.